اخويا امين، هي السلعة الحمد لله اللي شارجيتو البارح في مراكش، ها هي. راه مازال ما كاملاش، راه مازال الناس كينزلوا، يلا كيلتحقوا بين الدراري باش انهم يشارجيو. الحمد لله، ها هو الخير راه وصل. الله يجازي المحسنين وكاع الناس اللي تعاونوا في هذا الاجر هذا. الرموك ها هو هنايا، راه باقي تيخوي. والاشكال اللي لقينا هنايا هو انه transport ما لقيناش اللي وصلوا لينا دابا، حيت الناس ديال الدواور تمايا في الجماعة ديال الاخبار، يعني كاع اللي عنده شي ترانزيت، كاع اللي عنده شي حديد، يعني راه كاين اللي رابط ليه عليه داكشي. علاش هذا نداء باش انه الناس اللي عنده شي transport، كاين في اولاد بالرحيل، كاين في تارودانت، يجي يلتحق بينا. حنا كاينين في شافارني دابا، باش هذا الخير الحمد لله نديوه للدواور ونديوه الناس اللي غادي يستافدوا ان شاء الله. يعني كاينين شي وحدين راه جايين دابا، ولكن ما غاديش يكفيو، حيت الحمد لله هذا الخير راه كثير، يعني ما غاديش يقدونا، يعني transport ات قلال. اللي عنده transport انه يحاول يلتحق بينا، يعني حنا في شافارني. اللي كاين دابا في تارودانت، كاين في ولاد برحيل، انه يلتحق بينا. اللي خاصو الخبز راه عندنا حنا هنايا، راه كاين شافارني، راه غير غادي يكرم اللي خاصو، اللي ما خاصوش ما يجيش. يعني اللي خاصو الخبز يجي، ها هو راه تبارك الله شو شحال ديال الخبز، هادشي كامل راه خبز، يعني غير غادي يكرم. يعني اللي قريب لشافارني هنا وخصو الخبز، الناس اللي كاينين هنا يجيو ياخذوه.